السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من سلسله مطبخ توأم. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقترح عليكم واحد البرعوات اللي ساهلين ماهلين كيجيو مقرمشين بالعجينه ديال المسمن. فخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه هنا بالنسبه للعجين عندي 500 غرام اللي هي نص كيلو ديال الدقيق الابيض، يكون طبعا كتغربلوه. ضفت ليه القياس الملحه وغادي نعجنو بالماء يكون دافي. كنبقى نزيد الماء يكون بارد من الصنبور، وكنبقى نزيد الماء هكايا بشويه بشويه، وانا كنجمع العجينه والعجينه تكون شويه صلبه، يعني ما تكونش كتلصق في اليدين. من بعد هنا ما جمعتها فغادي نهبطها فوق سطح العمل، وغادي نديها ونجيبها هكا غير واحد شويه. المهم بلا ما ندلكها، يعني غير نبقى هكا نديها ونجيب فيها حتى كتولي عندي واحد العجينه اللي متجانسه. وصافي هنايا كيف كتشوفوا من بعد ما ديتها وجبتها غير واحد شويه، فصافي غادي نلويها في واحد البلاستيكه ولا في السلوفان، وغادي نخليها ترتاح مده ديال ساعتين فما فوق. فانا حضرتها يعني ملي كنت كنوجد الغداء وحتى العشيه عاد خدمت بها. المهم شحال ما ارتاحت شحال ما مزيان كتكون عاطياكم الطول. انا بالنسبه للحشوه عندي واحد البصله خضاريه، تقريبا درت واحد 3 ديال البصلات خضاريات بحال هكا، وقطعتهم وضفت ليهم زيت الزيتون. ضفت هنا زيت الزيتون بواحد شويه اللي تكون لا باس بها، لانني مازال غندير الخضر وغندير الشعريه ديال الرز. من بعد ما طاحت ديك البصله زدت عليها واحد 3 ديال الجزرات صغار اللي حكيتهم في الجهه الغليظه، في الحكاكه الغليظه، خليتهم حتى طاحوا. وضفت هنا واحد الكميه ديال الكفته، تقريبا واحد 150 غرام او لا، المهم غير شويه. تقدروا تديروا صدر ديال الدجاج، ديروا يعني اللي بغيتوا. بالنسبه للحشوه فكتقضيو بداكشي اللي متوفر عندكم. من بعد هنا ما شحرت داك الكفته وفرتتها، زدت هنايا شامبينيون هذا فريش اللي قطعته طريفات صغار. تقدروا تضيفوا المعلب او تقدروا تضيفوا الكورجيت، كيف قلت لكم ديروا داكشي اللي عندكم. انا قضيت بداكشي اللي متوفر عندي هو اللي درت. صافي شحرتهم واحد شويه، وزدت هنايا القزبر والمعدنوس، وعندي هنايا شويه ديال التحميره ديال الفلفل الاحمر الحلو. صافي وكندير هنايا شويه ديال بصله هكايا بودره، بصله مجففه كتكون هكايا مهرمشه. وعندي هنا شويه ديال الابزار اللي هو الفلفل الاسود. وعندي هنا شويه ديال الثومه غبره، تقدروا تعوضوها بواحد الفص ديال الثوم كتحكوه. صافي وعندي هنا واحد شويه ديال قزبر حبوب، وعندي خلاص الملحه اللي كتبقى على حسب الذوق، وعندي هنايا صلصه الصوجه. صافي كنشحر هاد المكونات كامله على عافيه اللي كتكون متوسطه حتى كيتشحر مزيان دوك المكونات كامله، وكطيب وكتنشف من الماء. اهم حاجه انها تكون ناشفه من الماء. من بعد هنايا ما تشحرات ونشفات واحد شويه، ضفت ليها هنايا الشعريه ديال الرز اللي درتها في الماء طايب تتنفخات هكا ترطابت، وصفيتها وقطعتها بالمقص. وكنحرك هاد المكونات كامله مع بعضياتها وكنطفي النار وكنخليها حتى كتبرد بشكل جيد. انا هنا قلبتها في واحد الطبسيل باش دغيا تبرد. هنايا بالنسبه للعجين كيف قلت لكم فانا عجنته ملي كنت كنوجد الغدا، يعني في الصباح تقريبا، وفي العشيه مع ديك الربعه هكا كاني درتها حتى شي 3 السوايع اولا تقريبا شي 3 السوايع اللي خليتها ارتاحت. فكتجي عاطيه الطوع وكتجي رطبه. هذيك الزلافه اللي حدايا غتلقاو فيها دايره فيها الزبده مذوبه هي والزيت مخلطين، الزبده والزيت. وصافي انا كنقطع العجين الكويرات الصغار، فانا خرجت ليا 17 الكره. فهنا واخا تشوفوا 16 منين عاودت كنكورهم ونقادهم. ف زدت كره واحده اخرى يعني باش يجيوني كاملين
هكايا مقادين يجيو حتى قاده وحده. هنا كيف كتشوفوا من بعد ما كورتهم كاملين، فعاد هنايا كنغطسهم هكايا في داك الخليط ديال الزبده مذوبه مع الزيت. صافي بهذا الشكل هذا، وكنحطهم في واحد الصينيه، وغادي نعاود نغطيهم عاوتاني من الفوق بواحد البلاستيكه، وغادي نخليهم يرتاحوا تقريبا من 5 حتى 10 دقائق باش يجيوني ساهلين انني نطلقهم ونسرحهم فوق سطح العمل. وضروري انكم تغطيوهم بواحد البلاستيكه باش ما يديروش لكم ديك القشره من الفوق ويعذبوكم. صافي هنايا دزت باش غادي نبدا نطلق العجين اللي كندهن دائما بالزيت والزبده، واي كره هزيتها فكنخلي الكرات الاخرين كنخليهم مغطيين بداك السلوفان. صافي هنايا كنبدا كنسرح العجين مع الاستعانه بالدقيق بالزيت والزبده، وكنطلقها تكون رقيقه، ماشي مشكل الا تقطعت لكم واحد شويه، المهم انكم تطلقوها رقيقه تيولي سطح العمل كيبان معاكم. صافي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، حاولوا انكم ترقوها ما امكن. انتم كيف كتشوفونا ولات رخامه من تحت كتبان. صافي من بعد هنا كنقسم العجينه على جوج بهذا الشكل هذا، وكنحاول هكايا نحط داك الجهه فوق الطرف الثاني. هانتوما كيف كتشوفوا راه باينه، يعني الفيديو موضح. كنتني على هذا الشكل هذا وكنزيد نسرحها، يعني كنزيد نطلقها نعطيها شويه العرض باش تجيني سهله انني نطويها على شكل بريوه ونوضع فيها الحشوه. هنايا كنوضع تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الحشوه، وصافي وكنبدا هكايا بشويه كنشكلها على شكل بريوه غير بشويه عليكم. هانتوما على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، وكنطلقها على شكل بريوه بهذه الطريقه هذه. صافي كنبقى مستمره بهذا الشكل هذا. بالنسبه للحشوه راه يعني خليتها حتى بردات مزيان، كيف قلت لكم انا قلبتها في واحد الطبسيل حتى بردات مزيان، وملي بردات ضفت ليها شويه ديال الفرماج احمر اللي محكوك، يعني حتى كتبرد عاد كتضيفوا الفرماج احمر. وصافي هنا بقى لكم شي زايد هكا مخسر لكم فكتحاولوا انكم تحيدوه. وصافي كنبقى مستمره بنفس الطريقه حتى كنكملهم كاملين. انا غادي نعاود معكم وحده اخرى، ونعاود معكم عاوتاني وحده اخرى باش تفهموا مزيان. هنا كيف كتشوفوا طلقتها تكون رقيقه، وقلت لكم الا تقطعت لكم شويه فما تخافوش، فراه ضروري لانكم لا تكونوا كترقوها، يعني خاصكم ترقوها بزاف. صافي هنايا كنوضع هكايا الحشوه بهذا الشكل هذا، وكنحاول هكايا نطويها على شكل بريوه بهذه الطريقه هذه. وكل ما كانت العجينه رقيقه كل ما كتجيكم داك العجينه ديالكم كتجيكم رقيقه وما كتجيكمش غليظه. نعاود معكم هنا وحده اخرى. هانتوما بهذا الشكل هذا. هانتوما كنعاود واخا كنقطعها كنعاود عاوتاني نرقق ونسرحها، وكنتني هذيك الجهه فوق الجهه الاخرى، وكنطويها على هذا الشكل هذا. نعاود معكم اخر وحده. فانا تعمدت انني نعاودها معكم شحال من مره، يعني باش هكا اللي ما عمرها يعني زعما تيلها فغير زعمرها سهله وتجربها. طريقه سهله جدا. هنايا صافي من بعد ما كملت اللاطه الاولى، فكنستفهم هنا استفتهم في ديك اللاطه اللي دهنتها بالزبده والزيت. صافي وهنايا كنكون مسخنه الفرن مزيان، كنعاود ندهنهم بالزبده والزيت من الفوق، وكنحاول ناخذ واحد الكيودو وكندير لهم هكا واحد التقيبه في الوسط بهذا الشكل هذا باش ما يتنفخوا ما يطرطقوش. وصافي كندخلهم العافيه اللي تكون مهيله خليوهم يطيبوا. انا خليتهم غير من الفوق، غير من الفوق ما هبطتهمش لتحت، هما الفوق العافيه عليهم من التحت غير بانوا ليا
غير بانوا ليا تحمروا من التحت، قلبتهم في بلاصتهم باش يتحمروا من الجهه الاخرى وهما باقيين الفوق، يعني ما هبطتهمش نهائيا للتحت. وصافي هادو بالنسبه اللي كنحتفظوا بهم في المجمد، فكندهنهم النيت بالزبده والزيت وكندير لهم ديك التقيبات وكنحطهم هكا نغطيهم بواحد البلاستيكه وكنخليهم حتى كيجمدوا، كنجمعهم في واحد العلبه، وقت ما بغيتهم كنجبدهم مباشره من المجمد للفران، يعني كيكونوا مدهونين وكتكونوا ثاقبينهم وكل شيء. من المجمد ندخلوهم للفران وهو سخون. وصافي كيف كتشوفوا في الاخر هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف خليتكم سمعتوا الصوت ديال القرمشه في الاول، كيجيو زوينين كيجيو مقرمشين، الحشوه كتجي بنينه. وكيف قلت لكم تقدروا ديروا اي حشوه متوفره عندكم، فقط كفكره انهم توجدوا هكا بعجين ديال المسمن راه كيجيو زوينين. وكنتمنى ان شاء الله هنا راه كنقطعوا معكم، راه باقيين سخانين بزاف، راه كنقطعهم غير بزاف. وصافي كنتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. من عجبكم بطبيعه الحال ما تنساونيش من اللايك والاشتراك في القناه باش توصلوا بكل جديد. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.